فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مخن عن النفر رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه السلام من له أبد بالسفر صلاة وتسليم مع البسر سرمدا على من به مكسي محل الأمن والبصر فراري بالمختار من قبل خاتلي مكوسا وتبصيرا لدى الجن والبصر فراري بالمختار من قبل خاتلي مكوسا وتبصيرا لدى الجن والبشر رفعت شكورا بعد حمد مخلد إباخ ما در الذي عاسى الخدر صلاة الذي أدعو عبدا له به على من به لي خاد سفوا بلا كدر فساعة خير الخلق أبدى الخسائد وكوني بها عبدا خديما لو سهر ربيت ربعا لم يكن قد مثله بفضل الذي كوني عبيبا له استحر صلاة الذي لي خاد كوني خليله على من به لي طيب البدو والعجر فتوحات رب الحرس أبخت معي بجاه الذي باحت به من علو مدر رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل سار سيد ربي وفي سفر آمين يا رب العالمين إلي من له جناسي لا إله إلا الله رسالة تبقى بلا أدناسي
علي نبو